Lorsque I égale، إذا عم نحكي نحن عن circuit فيها résistance بس، lorsque I égale I maximal par exemple sinus أو cosinus oméga t أو oméga t plus phi، حي الله، بتكون U de la résistance يلي هي R fois I égale R I maximal sinus oméga t بدون phi، لأنها هي R fois I. OK، يعني ce qui nous donne que U de la résistance et I sont toujours en phase. Bonjour. Sont toujours en phase. عشان هيك نحن بنقول U de la résistance est l'image de I. Image de I, يعني en même allure. Dans un circuit, lorsqu'on a par exemple un générateur de tension alternative délivrant une tension alternative entre ces deux points, on relie les bornes du générateur à, par exemple, à deux conducteurs ohmiques. هون عندي résistance petit r، هون عندي résistance grand R par exemple، هون عندي alternative entre A، نسمي هاي B وهاي C. هلا لو سألنا مثلا، مين بدنا نسأل؟ نسأل هدى. هدى. أستاذ. Pour visualiser la tension aux bornes de générateur. OK. Comment doit-on brancher l'oscilloscope؟ في له entrée و masse، وين بحط ال entrée وين بحط ال masse؟ على ال générateur. Aux bornes du générateur. بنحط ال entrée من جهة ال حيا الله. حيا الله. بنحط ال entrée على الطرفين اللي له. OK صحيح. بس مش انه ما بتفرق اي على اليمين واي على الشمال، صح؟ اي فوق اي تحت. لا لا ما بتفرق. لانه alternative. ايه. رح احط مثلا هون عندي masse. Entrée. وهون عندي والجهة الثانية entrée. OK، هيدي Y بنسميها مثلا Y 1 لانه عنده deux voies oscilloscope، هي Y 1 يعني voie 1. طبعا ال masse هي مشتركة للكل. لو جيت انا وصلت مثلا بعد عندي entrée ثانية وصلتها هون Y 2، شو بنكون عم نشوف نحن بالحالة هيدي؟ ال BC. U لل générateur، U de la résistance، شيك؟ يلي بتمثل ايه، يلي بتمثل ال intensité، شيك؟ وال U لل générateur، كيف حنلاقيهم هول؟ عكس بعض. إذا قلنا ال tension لل conducteur ohmique أعطاني هذا الشكل. فالثاني بده يعطينا بالعكس. الثاني بده يعطينا شو؟ بالعكس، إنه من تحت لفوق، تحت فوق. يطلع en phase. مش بعدنا عم نقول en phase هول؟ بس ما استاذ، ما هن المفروض. نعم. بس نحن حطينا امبارح inverse لطلعوا en phase. ما حطينا هون inverse، هون حطيناهم جالسين، يعني عم نشوف نحن U AM AC هي اللي بالاحمر. امبارح حطينا exemple مثل هيدا، حطيناهم inverse لحتى يطلعوا en phase. بيكون موضوع تاني، بيكون حاطين ال masse بالنص مثلا او شيء هيك من هالنوع، حسب. عرفتي كيف؟ نحن عم نشوف هلا U AC و UBC. انتبهتي كيف؟ هلا UAC لل générateur، لانه في بال circuit بس résistance، ما في appareil ثاني، okay؟ فاذا دائما بكونوا en phase، ال U لل générateur وال I en phase بهاي الحالة الخاصة. نعم. كل ما زدنا شيء بيستهلك كهرباء بيصيروا يفرقوا عن بعض اكثر. احسنت. ايه ايه، بيختلف ال déphasage. إيه، كل ما حطينا appareil مختلف غير ال conducteur، يعني حطيت مروحه، حطيت غير السخانات، غير ال conducteur ohmique، ايه بصير ال déphasage يفرق. okay بيناتهم. ايه هدى؟ استاذ. ايه نعم. فيك ترجع تعيد الفكرة؟ ايه، لو قلنا نحن I égale I maximal sinus oméga t، ال U la résistance شو هي؟ R I maximal sinus oméga t plus phi. Oméga t نفس الشيء، بتطلع en phase، يعني ال I وال U نفس الشيء. بال circuit اللي فيها conducteur ohmique بس، ال U لل générateur، ال U لل générateur شو هي؟ هون ال U لل générateur، اذا بدي احكي عن ال U لل générateur، مش هي U، هي UAC، يعني هي R plus ايه صح، petit r، ايه R plus petit r I، صح؟ ايه صح، total fois I، لانه en parallèle، يعني هي grand R plus petit r I maximal sinus oméga t، مظبوط؟ ايه. طيب هاي ال U لل générateur. طيب وال I هياها، وال U لل résistance شو بتساوي؟ هي بس grand R fois I، يعني égal يعني R I maximal sinus. ايوه sinus oméga t. وهول شو بكونوا مع بعضهم؟ en phase. هذا اللي عم قوله انا، يعني ال U لل résistance هاي وال U لل générateur هني en phase. اه okay. Okay، فرسمت اول وحده، الثانية لازم تكون en phase معها، لانه في بال circuit بس résistance. يعني هي اللي بالاحمر رح ارسمها، هي بتمثل ال U لل générateur. لو كان في شيء غير ال إيه résistance كان تغير الموضوع، صح؟ احسنت، مزبوط، صح، هذا اللي عم اقوله. طيب هلا لاحظوا، بس انا بدي قصدا رسمت ال U لل générateur بالاحمر اصغر من ال U لل conducteur ohmique. ليه رسمتهم هيك؟ انه هيدي ما بتدل على ال valeur maximale لل tension، مش هيك؟ هاي شو بتدل؟ بتدل على l'allure. هلا بدي اجيب انا ال U maximale، شو بقول؟ U maximale عم بحكي عن تاعيت ال conducteur ohmique، هي Y تاعيت ال conducteur ohmique fois SV، اي SV؟ SV 2 لل conducteur ohmique. بينما ال U maximale لل tension تاعيت ال générateur، هي لل conducteur هي لل générateur، égale Y، خلينا نسمي اللي فوق Y 2، هي Y 1 fois SV 1. واضحة هاي؟ يعني هاي الصغيرة هي عمليا الكبيرة، بتكون ال SV 1 أكبر من ال SV 2. انتبهتوا؟ لما بضربهم ببعضهم حتطلع معي ال maximum تاعيت ال conducteur، هاي اللي هون الكبيرة هاي حتطلع الصغيرة. كيف يا أستاذ؟ ال sensibilité غير يعني؟ ايه ال sensibilité مختلفة. خليني أعطي exemple، مثلا مثل ما موجودين عندي هون، أنا موجود عندي هون اللي بالأحمر هون، ال Y 1 اللي بالأحمر هي 0.5 division لنقول، صح؟ هون اللي بالأزرق Y 1 égale 1 division. Okay؟ طيب ال sensibilité verticale هون عندي SV 1 égale لنفترض 0.5 volt par division، بينما الثانية هي 4، يعني SV 2 او S اي SV هون 2 اللي فوق، هلا بنرجع بنظبطهم. SV1 égale 4 volts par division. اذا هون عندي 2 وهون عندي SV2. هلا اذا بدي اجي اعمل calcul لل U maximale تاعت ال résistance، U maximale لل résistance هي Y2 يعني قد ايه؟ une division fois SV2 0.5 تطلع 0.5 فولت. بينما الثاني U maximale لل générateur، هيدا ال générateur هي Y1 يعني 0.5 fois 4 égale 2 فولت. okay، يعني ال générateur اكبر ولو كانت على الرسمه مبينه صغيره، ça dépend de l'échelle choisie. فاذا الكبيره مش ما بتدل انه دائما هي الاكبر، الا اذا كان عندهم نفس ال sensibilité، يعني SV1 égale SV2 ساعتها بكونوا بيساووا بعضهم. ماشي الحال لهون؟ ماشي الحال. طيب هلا بالنسبه لل valeur لل tension بشكل عام، tension alternative، اذا عندي هيدي tension alternative sinusoïdale، وبدي اعطيها définition، شو ال définition لها؟ C'est une tension variable, varie alternativement positive et négative pendant des intervalles de temps égaux appelés périodes. واضح؟ واضح. فإذا elle se répète identiquement à lui-même pendant des intervalles de temps égaux. فإذا c'est une tension variable مش بس variable، varie alternativement positive et négative pendant des intervalles de temps égaux appelés période. Et a une valeur moyenne nulle. أهم شغلة هون عندها valeur moyenne nulle، شو يعني؟ يعني ال positif من هون لهون أول نص période بنسميها alternance، première alternance، هيدي alternance. Alternance 1، ومن هون لهون خلينا نلونها بلون تاني. okay، وهيدي alternance 2. يعني نص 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 ال période، صح؟ Période. اول شيء من هون هيدي لنقول A، هاي B. ال AB كلها سوا بتمثل ال période، AB بتمثل ال période. طيب هيدي ال AB مقسومة لقسمين، ال positif وال négatif. إذا كل نقطة هون فوق في قبالها نقطة تحت، إذا بجمعهم مع بعضهم شو بيعطيني؟ zéro. هيك معناتها valeur moyenne nulle، يعني خلال ال période كامل إذا بتجمعوا ال tensions بيطلعوا zéro. هذا ال valeur moyenne nulle. واضح شو يعني؟ والا ما بتكون alternative sinusoïdale، ما بتكون alternative. انتبهتوا كيف؟ ما بتكون alternative الا اذا كانوا اللي فوق قد اللي تحت. لنفترض هذا خط ال zéro يلي هون تحت، اول وحده طلعت لفوق، الثانية طلعت اقل منها، ما اسمها tension alternative هاي. انتبهتوا؟ OK. يعني ال tension هلا ايه بالنص، النص période اذا بدنا ناخذ لها ال moyenne قديش بيطلع؟ والله ما في رقم معين. كيف يعني؟ ما فهمت عليك. نص période. ايه اذا بدنا ناخذ لها ال moyenne. ال moyenne في لها حسابات، لا ما بتطلع بشكل دقيق هون، بدك تحسب لها على ال intégrale هون. يعني فيك تعتبر ايه تقريبا ال U maximal radical 2 هي ال valeur moyenne sur 2. هي ال efficace. ايوه هي ال efficace، ايه تقريبا هي ال efficace، بس خلال ال période ال efficace بتكون نص ال période تقسمها على 2. ايه OK. هيدي ال U maximal يلي هون، هيدي ال valeur maximale، هاي ال Y اللي بنسميها نحن Y. OK، هاي ال Y valeur maximale، amplitude هي ال Y، بس اذا بنحسبها tension بتصير valeur maximale de la tension. فاذا هاي اول شغله. بعدين فاذا عندي valeur maximale، يعني ال U maximal ك formule، U maximal هي Y fois sensibilité verticale. OK، بينما ال période، ال période يلي هو من ال A لل B، هاي المسافة من هون لهون، هاي بتمثل ال période. هي مش période بدنا نقيسها نحن حسب العدد divisions X، يعني هاي X divisions مثل هيديك Y، هاي X divisions. ال X divisions بتمثل ال période. يعني انا اذا بدي اجيب ال période بقول T égale X fois sensibilité horizontale، يلي بيقولوا لها احيانا ال sensibilité horizontale هي division de balayage او vitesse de balayage، نفس الشيء هول نفس اخذت كتبت sensibilité verticale. لا ال horizontale. OK، SH. مش الحال؟ طبعا بيلحقها التوابع اللي لها، شو هن؟ période و fréquence و oméga. يعني انا اذا بدي اجيب هلا ال fréquence، شو بتساوي ال fréquence؟ هي 1 sur la période، شرط انه يكون ال période en seconde حتى تطلع ال fréquence en hertz. وكمان عندي الاوميجا يلي هي 2 pi sur la période او 2 pi fois la fréquence. هيدي en radian sur seconde. طبعا هاي راديون وهاي seconde. بيبقى عندي ال valeur efficace de la tension. شو هي ال valeur efficace de la tension؟ U maximal radical 2. ك définition صحيح، بس ك définition est la valeur de la tension continue qui provoquerait aux bornes du même conducteur ohmique le dégagement de la même quantité de chaleur pendant le même intervalle de temps. Pendant le même intervalle de temps. ماشي؟ واضحة ولا لا؟ واضحة. هذه من ال définition تاعت ال brevet. Donc c'est la valeur de la tension continue qui provoquerait pendant le même intervalle de temps le dégagement de la même quantité de chaleur pendant le même intervalle de temps. Le dégagement de la même quantité de chaleur. طيب واضحة لحد هلا؟ ماشي الحال؟ هلا ماشي. Pour une tension, pour une tension alternative sinusoïdale, لأنه مثل ما بنعرف في أكثر من نوع من tension alternative. U efficace أو بيعبروا عنها U بدون شيء، أو بنحط حدها E أو ولا شيء، معناتها هي efficace égale U maximal sur radical 2. بس ركزوا لي على pour une tension alternative sinusoïdale. لغيرها مش هيك، ها؟ يعني لل tension triangulaire alternative triangulaire تطلع U maximal sur radical 3 بظن، عرفتوا كيف؟ تختلف. بس بالنسبة لل tension alternative sinusoïdale هي U maximal sur radical 2. ماشي الحال؟ واضحة للكل إن شاء الله؟ واضحة؟ واضحة. okay طيب. ياسمينة حمقى، وين ياسمينة؟ أستاذ. ايه ياسمينة. لا لا أنا لا. ايه ايه. قلت أنت إنه لل tension alternative sinusoïdale هي هي، لل tension alternative منا sinusoïdale شو بتكون؟ إذا كانت triangulaire بتكون U maximal sur radical 3، مش مطلوبة منا هاي. نحن بس مطلوب نحفظ هيدي. بس هاي، ايه. okay ماشي. ياسمينة كنت تحكي معنا أول السنة، بدنا نظبط الميكرو، okay؟ إن شاء الله. هايدي مغنية. هايدي وين هايدي مغنية؟ ما مسجلين عنده، عندي على أساس حضور، مش موجودة هايدي. okay. هايدي ما عندها مايك. طيب ما عندها hand raise مثلا؟ ما فيها ترفع ايدها مثلا؟ okay ماشي. بدنا نظبط الميكرو يا هايدي. مريم موجودة، كريم، كريم كمان، كريم بدنا نظبط الميكرو إذا مش موجود. كريم وينه كريم؟ مش الحال هايدي. كريم، كريم سعد وينه؟ ايدك يا كريم. ما مبين كريم معنا بالمرة. طيب علي سرور موجود. تانيا عزام، تانيا، ثانية. تاني هلا ظهرت، يمكن مشكلة واي فاي. okay. آلاء انت. ايه. الا مش كل شيء مفهوم ان شاء الله، مش هيك؟ لحد هلا. ايه الحمد لله. طيب ال valeur efficace de la tension شو يعني؟ شو اللي قلتهم انا هون؟ شو يعني؟ شو يعني valeur efficace de la tension؟ C'est la valeur de la tension continue qui provoquerait aux bornes du même conducteur ohmique le dégagement de la même quantité de chaleur. Qui provoquerait، ما نسينا نحطها هون، ها، aux bornes du même conducteur ohmique لازم نحطها، انه ذكرناها بس ما حطيناها. okay، aux bornes du même conducteur ohmique. Pendant le même intervalle de temps, le dégagement de la même quantité de chaleur. لازم نضيف هيدي العبارة اللي هون aux bornes du même conducteur ohmique. ايه شو بتعني هاي؟ ايه كريم، كريم بدنا نظبط الميكرو المرة الجاية إن شاء الله. هاي عندك جواب آلاء؟ هلا أنا ما فهمت كيف يعني قصدها، فهمتها يعني كلمات بس ما فهمت يعني كتابة كيف بدي اكتبها. okay. يعني U لل ليكي شو؟ ايه لقول لك شو، إذا عندك conducteur ohmique وحطيتي tension alternative ايه لنقول 311 فولت، ال U maximal لها ايه ال U maximal لها 311 فولت، كانت درجة حرارة هاي 20 degrés Celsius، سخناها صارت درجة الحرارة تاعتها 80 degrés Celsius، يعني 60 degrés Celsius رفعنا لها درجة حرارتها. okay، بواسطة هاي خلال لنقول 5 minutes، pendant 5 minutes. okay، رفعنا درجة حرارة هيدا ال conducteur ohmique قد ايه؟ 60 degrés Celsius. انتبهتي؟ هاي alternative، يعني انا اعطيتها tension alternative. طيب اذا هيدا ال conducteur ohmique نفسه هو ذاته بدي سخنة نفس درجة الحرارة، يعني من ال 20 لل 80، يعني 60 degrés Celsius، وخلال نفس الوقت بده يستغرق 5 minutes لحتى يسخن هيدي الكمية، ونفس ال conducteur ohmique اللي حطيته هون هو ذاته اللي حطيته هون نفسه، بس هون بدي احط tension continue. لشو بحاجة ل tension هون؟ بحاجة ل tension اقل من هاي، لانه هاي بتكون zéro بتصير 1 2 3 لحد 311 وبتنزل، بينما هاي اذا بدي اقول 220 فولت بتضلها 220 فولت على طول الخط، ما بتنقص ابدا. okay، لنقول هيدي ال tension بالنسبة لل temps، هاي tension continue 220 فولت. okay، بينما هاي alternative sinusoïdale من هون لهون يعتبر 311 فولت. okay، هاي المسافة اللي هي U maximal. واضح كيف؟ لحتى تقدر تسخنها نفس درجة الحرارة بنفس الوقت بحاجة ل 220 فولت، بينما هون ال U maximal شو؟ 311 فولت. إذا بتجي بتقسمي 311 على 220 بيطلع radical 2. U maximal على U، هاي اللي أنا بدي أحطها ال courant continu، هاي اللي بسميها efficace. إذا بقسمهم على بعضهم بيطلع radical 2. انتبهتي؟ okay، فإذا هيدا المعنى اللي عم بحكي فيه هون أنا. ماشي الحال؟ ماشي، ميرسي. أهلا وسهلا. طيب، حدا عنده أي سؤال، استفسار أو أي شيء؟ ماشي. طيب هلا في عندي شيء بدنا ناخده، بس ارفعها شوي عشان أصورها. يا الله. ايه بس هون، ميرسي. دقيقة شوي. okay، هيك منيح؟ مش الحال. okay. طيب حنشتغل بالنسبة للبوبين، نرجع للبوبين أو solénoïde. بتعرفوا ال déphasage، sorry، ال phi اللي هي ال flux d'induction، حتى ما تغلطوا بينها وبين ال déphasage. Le flux d'induction, le flux d'induction électromagnétique هي شو؟ Phi égale N B S cosinus alpha. ما بدنا ننساهم هون، مش هيك؟ هلا إذا عم نحكي بقلب البوبين نفسها، هاي بوبين، أو solénoïde، Le flux d'induction est proportionnel à l'intensité du courant. مثل ما بتعرفوا ال B شو بتساوي؟ مذكرين ال B شو بتساوي؟ Mu 0 4 fois 10. ايوه، 4 puissance moins 7 mu 0 N I sur L، petit L هي ال longueur، L هي من هون لهون طولها. Okay، petit L. طيب فاذا كل الباقيين N و S و L و mu 0 كلهم constantes، مش هيك؟ مضروبين ب I، فاذا ال flux d'induction هي L constante، يعني هي grand L غير L هي ال longueur fois I، يعني c'est une constante fois I. L هي constante. بس I مش const، بس cosinus alpha يا استاذ مش constante. Cosinus alpha بنفس البوبين عم نحكي نحن، يعني ال inducteur وال induit هن نفسهم هون، لانه ال courant رح يكون variable بقلب ال circuit نفسها variable، فحتكون cosinus alpha égale 1 على طول او moins 1، ناخذها 1 نحن. يعني نحن هون عندنا ال B بس variable. ال I. اخذنا ال B اخذنا ال courant alternatif sinusoïdal، شايفه؟ Courant alternatif sinusoïdal بيعطيني flux d'induction variable بقلب ال circuit نفسها. نحن كنا ناخذ قبل inducteur و induit مختلفين عن بعضهم، صح؟ يعني aimant لحاله، هون موصولين ببعضهم، يعني ال inducteur وال induit هن نفسهم. يعني انا اذا بدي اخذ normale باخده هون، okay، وال sens نفس الشيء، ال sens positif باخده مثلا بهالاتجاه، فبيطلع عندي هيك هيدا normale، وال B بنفس الاتجاه، ال B وال N دائما بيكونوا بنفس الاتجاه، بناخذهم هيك. هلا هن او بيكونوا بنفس الاتجاه او باتجاه مختلف opposé، يعني او zéro او pi، بس نحن بناخذهم دائما zéro، okay؟ لانه بنفس ال circuit، بنفس ال circuit، فعشان هيك cosinus alpha égale 1 وهي constante وثابتة. مش الحال؟ هلا ما نحن ال I استاذ جبناها من ال B. ايه صح، ايه موجودة بال B. يعني طبعا ايه، إيه يعني مش ال B هو ال variable؟ بلا B variable لان ال courant variable، انتبهي، لان ال courant variable إيه. لانه انا مش عم حرك لا aimant ولا شيء، هي variable بس. هلا في حال حطينا بقلب البوبين هاي قطعه حديد، ما بتعود ال flux d'induction او ما بتعود L هاي اللي قلنا عنها constante، بتبطل constante، بتزيد وبتصير مش constante. Okay؟ فاذا هي L constante لانها bobine sans noyau de fer doux. هاي البوبين يلي اخذناها sans noyau de fer doux. إذا كانت ال noyau ما في بقلبها حديد، قطعة حديد، بتكون L constante. هذا اللي لازم نعرفه. ماشي الحل لهون؟ ماشي الحال. طيب هلا هال L شو بتساوي؟ بما ان L هي constante، بنقول نحن ال flux هي ذاتها ال flux، يعني N fois B، يعني mu zéro N I sur L، L هيدي L longueur، انتبهوا، égale fois S mu 0 n I n B S cosinus alpha égale 1، مش هيك؟ Fois 1 égale L I، مظبوط هيك؟ هلا I I s'en vont، طلعت ال L. Donc L égale شو بتساوي؟ Mu 0 n au carré، يعني proportionnel au carré de nombre de spires، مش au nombre de spires، sur la longueur fois la surface. هيدي constante ولا منا constante؟ Constante.